الله الذي افترض الصلوات الخمس بدلا عن الخمس، والصلاة والسلام على الرسول الأكرم الذي أسري ليلة من ليال من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وعلى آله وأتباعه الذين صدقوا وصدقوا النبي المعظم وقبلوا هدية الصلاة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. وقال تعالى في موضع آخر: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. رئيس الاحتفال المؤقت والمستمعين الكرام وزملائي في الدروس، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول موضوع الصلاة إلى حين قليل في لغة العربية السهلة السلسة، فالرجاء منكم أن تصغوا آذانكم وأن تعملوا بالخير. أيها الإخوان، أنتم على علم تام بأن الله تعالى خلق العالم كله، وخلق الحيوانات والنباتات والأشجار والأحجار بهدف خاص وغرض جليل، وخلق الجن والإنس في هذا العالم. إن الله تعالى اختار الإنس والجن للعبادة الخالصة وتعبده الجليل. هذه ميزة خاصة من ميزات الإنس والجن، لأنهما خلقا لطاعة الرحمن الرحيم وعبادة الخالق الباري، وخلق العالم كله وأشجاره وأحجاره ونباتاته والسماوات والأرض للإنس والجن، كما ذكر في القرآن الكريم: خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هاتان الآيتان كريمتان تدلان على هدف الجن والبشر وغايات الأشياء الأخرى من العالم، فالإنس والجن يترتب عليهما أن يلتفتا إلى خالق السماوات والأرضين ويتعبداه كما يشاء. أيها الإخوان، أنتم تعلمون جيدا إن يعبد العبد خالق العالم كله ويصلي الصلوات المكتوبة 5 مرات في يوم واحد، فيحفظ نفسه ولسانه وأعضاءه كلها من عديد من المعاصي والذنوب من الفحشاء والمنكر. هذه هي الصلوات التي أتاها الصحابة فأحسن تأديتها، حتى قال عنهم القرآن الكريم: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. كيف يسهل لكم أن تحصلوا على هذه النعم وآلاء الجنة؟ أنتم تتركون الصلاة، أنتم تغفلون عن الصلاة، أنتم لا تلاحظون مولى نبيكم الذي صدق وصدق: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. يا طالب العلوم، قفوا برها، انظروا في هذا الحديث ماذا قال نبيكم، ماذا قال قائدكم ورائد العالم البشري كله. قال قائد الإنسانية بأسرها: من ترك صلاة واحدة
عليكم ورحمة الله.